برشا كوبلوات بعد العرس يقولك فما حب نقص، فما عادات نحات، فما روح مشيت. وين الحب؟ دخلنا في مرحلة العشرة، وهذه ساعات يكون حتى بعد عام وإلا 6 شهور تلقى الكوبل ما عادش نفسك الروح متاع الخطبة ولا متاع الجمعة الأولى ولا الشهر الأول متاع العرس. دونك يقولك كيفاش نجم نحافظ على الحب هذاك في داري، كيفاش نخلي هيك الروح المزيانة ديما موجودة. اليوم باش نعطيكم مجموعة من الأسرار، أو بالأحرى هي عادات يومية سهلة وبسيطة تحافظن على الحب في دارنا. عسلامة ومرحبا بكم في قناة أسرار، معكم عواد وجبت لكم مجموعة من الأسرار التحفونة المزيانة اللي باش تخلينا دارنا الكلها حب والكلها حيوية. وأول عادة اللي ملزمتكمش تتخلوا عليها مهما كان، والعادة هذه هي أحلى عادة فيهم الكوليكا، اللي هي البوس والتعنيق. البوس والتعنيق هي أهم عادة اللي تخلي الروح البوس المرأة خاصة تحب البوس برشا، كي تبوسها تفرح على الاخر. البوس في الصباح وقت اللي تقوم من النوم، البوس وقت اللي باش تمشي تخدم، وقت اللي تروح من الخدمة، وقت اللي انت باش تخرج مثلا وراجلك يقعد، ولا العكس بالعكس. البوس هو أهم جزء في الحياة اليومية اللي يخلي فما ديما روح، فما ديما محبة بين الكوبل. هذايا أكثر حاجة نوصيكم عليها اللي هي البوس والتعنيق، ما تتخلوش عليهم، تشوفوا قديش تبقى الروح متاعكم لاصقة برشا لبعضها. هذه أول عادة. ثاني عادة واللي هي التعبير عن الحب. راهو عادي تقول لراجلك توحشتك كي يخدم، والا حتى انتم قاعدين مع بعضكم تقول توحشتك، والا راني نحبك برشا، والا راني نموت عليك، ولا الا راهو احلى حاجه في حياتي، ولا محليك من هذا اللي عرفتك. معناه هذوك التعبير عن الحب هي احلى حاجه اللي تخلي الروح ديما متغذيه. عباره تسقوا في بعضكم، معناها انتم وقت اللي تبوسوا بعضكم ولا تقولوا لبعضكم كلام حلو، الكلام الحلو لازم انتم ما تقطعش. حتى كلمة شكرا على كيس ماء ولا كيس قهوة لازمتها ما تتنحاش، لازمتكم ديما تشكروا بعضكم، ديما تمجدوا بعضكم. هذيك من أكثر الحاجات، وخاصة زادة حتى كي تبدو هكا قدام العباد ديما لازم تبين اللي شريك حياتك محلاه وما بنو، تشكروا قدام العباد. هذيك حاجة تخليك الحب فينا عايش. فما حاجة أخرى أنا ديما نعملها في داري، إنه ديما ناخدو نص ساعة ربيع ساعة مع بعضنا، نشدو الفريش نحكي وشنو صار اليوم مش ما صارش، وهذا يوميا ما ننقطعوش عليه الجملة. هذيك هك الربيع ساعة ولا 4 دراج اللي نقعدوا فيه مع بعضنا نحكيو فقط باش نحكيو. هذيك حاجة تخلي الحب يتنعوش، وتخلي الروح معناها ترتاح وتفضفض انتي اي حاجة قلقاتك في النهار هذيك تحكيها. هذه حاجة مهمة على الاخر. وقت الماكلة، وقت الماكلة هو وقت باش تجتمعوا فيه، باش نضحكوا فيه، باش نحكوا فيه. دونك ما بداش كل واحد ياكل الروحه، والا كل واحد ياكل في وقت. خاصه فطور الصباح والعشاء اللي هما متعارف عليهم الناس تتلاقى فيه مع بعضها، فهذيك هاك ربع ساعه والا 4 دراج ولا نص ساعه والا ساعه كامله، فماذا بينا نحطوا فيلم نتفرجوا عليه، ناكلوا مع بعضنا، نتبننوا الماكله مع بعضنا. هذيك فرصه باش نعبروا على بعض مع بعضنا معناها، ونحكيوا مع بعضنا. فالفرصه الماكله هذيك لازم نستغلوها وديما نتمتعوا بها. من الحاجات اللي تنعوش الحب زاده هي القعده، باش تفرجوا على فيلم، على ماتش، على حاجه تحبوها انتم الزوز. فما يسالش الواحد في 15 يوم ولا كل جمعه يعمل فيلم، يسرح مع الفيلم، تبدو هكا الزوز اللي هكا يتفرج يسرح هكا، تجي لقطه رومانسيه معناها يقلدها. دونك تفرجوا على الافلام. اذا كان راجلك يحب الكوره فما فيها باس معناها تشجع معاه وتعيش الجو. هي 90 دقيقه ولا هو ساعه ونص نتاع الفيلم، فهذاك يخلي الحب ديما معناها متغذي، ديما فما روح في الدار، ديما فما ما تحكي. فما حاجه اخرى زاد انا ديما نعملها، وانه السبت ولا حد لازم نخرجوا ربيع ساعه 4 دراج البحر، بحكم بحذنا البحر، والا اللي ما بحذاش البحر يتمشى حتى هكاك في الكياس، اكيد يتمشى ويبدا يحكي. اولا يتنفس هو جديد، وثانيا يبعد على العالم تاع التليفون والتلفزه والاكران. نسكروا التليفون خلوه في الدار ونخرجوا نتمشيو، نصيف ساعه وسواعه ونروحوا. هذاك منعش جدا جدا للحياه الزوجيه، ويخلي ديما هكا فما روح، وكي نرجعوا للدار وترجع معناها العاده اليوميه. فما حاجه اخرى زيد انا ديما نعملها،
فريمون الفيديو هذا كامل من حياتي الشخصيه، من جواجيه نقول نحكي لكم فيه. الحاجه الاخرى هي القضيه فما فيها باس سبت لحد زاده يمشي معاك راجلك وتتمتعوا بالقضيه وتحكي القضية فيها متعة الحق يا ربي. اوكي فيها مصروف وباش تخلص على الكاسة وفازات، ولكن فيها جو يلعب هكا الواحد شوي يحسيلو يتعلم شوي. دونك ميسالش امشيو للمجازان مع بعضكم، خاصة المجازان معناها مش سوق ولا فريب ولا حاجة، ذيك حاجة أخرى. أما يمشي مجازان يجيب قضية خفيف ويروح، هذيك الحق فيها متعة. تحكوا مع بعضكم تاخذوا لبعضكم حاجات. واهم حاجه واللي هي زيد اخر نقطه باش نقولها لكم اليوم اللي هي الكادوات. الكادوات راهو الحب والله الله مربوط بالفلوس جمله. ما تنجم تكون حياتك بسيطه، تنجم تكون ترقد على جريات، تنجم تكون دارك مكريه، تنجم تكون ما عندكش الف حاجه وحاجه، اما ينجم يكون عندك الحب وقت اللي تحط راسك على المخده ترقد في امان وانت فرحان وشيخ. دونك خاصة الراجل ما فيه بيس كي ياخذ الشوكولاتة بدينار، معناها مش مضطر يجيبك تابلية الشوكولاتة تاع 3000 ولا 4000، حتى بدينار المرأة تفرح. معناها أكثر حاجة تنجم تفرح المرأة تنجم تطيب له هكا الماكلة البنينة سيربريز لراجلها. هذوما حاجات يجددوا الحب، يخليو ديما فما روح، فما كورون يضرب بيناتكم. هذاك هو المطلوب في الدار. دونك منها نوصيكمش بوسوا بعضكم برشا وعبروا برشا على الحب لبعضكم، على خاطر اكثر حاجه تنعوش الحب هي الكلام ما هياش الفلوس. دونك ربي يخليكم لبعضكم ان شاء الله يا ربي. النصائح هذه الكوليكا باش تفيدكم. انا ما بقى لي كيمش نقول لكم كانكم استفدتوا ما تنساوش باش تشتركوا في القناه، وربي يخليكم لبعضكم وباي باي.